هذه بعض اللحظات وبعض الأماكن اللي شفناها في الرحلة اللي نظمتها شركة أكابيجو لعضواتها مجانا لشمال المغرب، واللي شفنا فيها مزرعة لاكرانجا، أقشور، الشاون، تطوان، رميلات، مغارة هرقل. كانت رحلة رائعة وناجحة 100%. فإلا بغيتي حتى انت تستافدي من بحال هاد العروض، ما عليك إلا تسجلي معنا، والتسجيل مجانا. شركة عندها مصداقية، شركة اللي كتستورد منتوجاتها من برا، وكتخدم على المجوهرات ديال فرنسا، ال cosmétique ديال بولونيا، السوايع والعطور ديال تركيا. إلا بغيتي تثبتي ذاتك وتحققي الأهداف ديالك وتعمري جيبك وتكوني تنتي فاعلة في المجتمع وفي الأسرة ديالك، فما عليك إلا تدخلي معنا وتكوني عضوة في هذه الشركة. شركة اللي المنتوجات ديالها كلها حصرية، يعني ما تلقايهاش عند شي حد من غير عند شركة أكابيجو. وفعلا كانت رحلة ناجحة 100%، وكانت في أوتيل دريمز بتطوان.